بيت الشيخ حسن، القصة واقعية لواحد من أكثر البيوت المهجورة رعب بالشمال السوري. بهاي الحلقة من حكايتي وحكايتك رح تاخدكن الكاميرا لداخل بيت تركته عيلة كاملة بليلة واحدة بدون ما يرجعوا وبدون ما ياخدوا شي. أنا سامي، مصور وثائقي من ريف حما، وبال2019 كنت عم دور على بيوت مهجورة بسوريا لنصور عنها فيلم. بس يلي صار لما وصلت على بيت الشيخ حسن ما كان في فيلم، كان كابوس حقيقي، من همسات غريبة لظلال بتتحرك لحالها لصوت أطفال عم يطالبوا بشي مستحيل. هي القصة مو بس عن بيت، هي عن باب مفتوح على عالم لازم يضل مسكر. كل شي بلش برسالة واتساب وصلتني من رقم مجهول: إذا بدك توثق شي فعلاً روح على بيت الشيخ حسن بقرية الكنايس جنوب إدلب. أنا ما كنت سمعان بهالقرية من قبل.